الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، وافضل الصلاة والتسليم على محمد وعلى اله الطيبين الطاهرين. وقع هذا الصدام على طريق ناصية واسط، طريق نصر رفاعي، قرب قرية آل بهاون، الساعة 9:15 تقريبا، ما بين مركبتين. الأولى نوع سيدان 59340 راء بصرة خصوصي، وهذه السيارة حاليا محرم الطريق واقعة. والمركبة الثانية نوع تايو بيكم دبل قمارة 35553 ذي قار حمل أليف. الحادث جدا بسيط، وهاي دحشة السيدان، دحشة جدا بسيطة، هاي دحشة وهاي شوية. من سببها؟ ابو السيدان انحرف عليه بحالة الاجتياز، سيطر ابو البيكم، سيارة حديثة وسايق مضبوط، سيطر على البيكم والسيارة مالته انحرف بها المن على الكتف الترابي. شوف السيارة صار بها اخواني، شوف باوع، شوف انمدت مرد، شوف باوع، شوفوها، شوف السيارة شلون مدت مرد، وهاي الناس كلها واقفة ساعدتنا ميزاتها على الله وموفقين ان شاء الله. رمضان مبارك عليكم. واليوم ليلة الجمعة، واليوم 1 من رمضان 23/3/2023. شنو السبب؟ هاي راح اسال اخواني وعمامي وهايتي، شنو السبب دمار المركبة؟ مقاصد مواكب الحسينية. رحم الله والديكم. كلها مجاملات وتجاويد. شوفوا بعينكم يا ناس، يا مجتمع، يا اهاليتي، يا اخواني، يا احباب الزهراء، يا احباب الحسين. سبق وان نبهت وناديت ونشرت وكتبت كتب وترجيت وتمسكتكم بالحسين وآل الحسين، قلت لكم اللي يحب الحسين، اللي يحب محمد، اللي يحب العباس، يقول احب المرجعية وانا قد المرجعية، لا تخلون مواكب حسينيه او صحيات او نخل او سكلات او ما شابه ذلك على محرمات الطريق. امشي عليكم مرة اخرى، واللهم اشهد، اللهم اشهد في شهر رمضان اني بلغت مرة و2 و5 و10 وضع اي شيء، اي شيء، نخله، عمود، سكله، BRC، اشجار، كاربس، صحيات، مواكب حسينيه. اخواني اللي يحب حسين، اللي يحب محمد وآل محمد، لا تخلون اي شيء محرم الطريق. محرم اسمه من اسمه، الله يقول، محمد يقول، اهل البيت كل شيء وله حرمه. خذوا من مساجدكم واعطوا لمسالككم. عمي محرم الطريق، شوف هذه من ورا صحيات، من اللي مخليها؟ صح نيته سليمة، جزاه الله كل خير، يدخل زوار الحسين، لكن لا يطاع الله من حيث يحصى. هاي محصيه، دمر سيارة، دمر ناس، دمر سيارتين وعد. والله وبالله وانا مسؤول على كلامي، هاي المرة يمكن بس بقاطعي، بس بقاطعي 19 حادث سببها التجاوزات على الطريق، بين محل، بين نخيل، بين صحيات، بين مواكب الى ما شابه. والشمال الزايدة شنو؟ اعمدة الكهرباء، يا دائرة الكهرباء، يا مديرية الطرق والجسور، يا استاذ عادل المحترم الكادر اللي يعمل فيه دائرة الطرق والجسور، قسم بمحمد وآل محمد نزلته كتب ووديته للقضاء، جميع الوحدات الإدارية برفع التجاوزات على محرمي الطريق، الكتف الشمالي والجنوبي، محرم 50 متر، ونزلته كتب وطيته مهلة المن 90 يوم المن لمدراء الوحدات الإدارية. للأسف الشديد ليس هنالك استجابة لكتبكم الرسمية، يرجى مخاطبة ومفاتحة دوائر العفو القضاء بمحاسبة كل من أساء إلى كتبكم وتوجيهاتكم. يعني هذا عمود كهرباء ينحط على الشارع العام، يعني اتفضل بين ما يقارب 5 امتار و10 امتار يجوز. وين دائرة المرور؟ شنو دور المرور؟ احنا غير جهة مسؤولة عن الطريق. يعني هذا احترام رجال المرور، يعني يقول لك هذا غلط ما تحترمه، هذا الجسر غلط ما تحترمه، يقول لك العمود غلط ما تحترمه، هذا الكيرف غلط ما تحترمه، غير وامركم شورى بينكم، غير ما خاب من استشار وما خسر من استخار. لا اله الا الله محمد رسول الله. انا اسال من الله وبحق محمد وال محمد، كل واحد اذى بشر، كل واحد اذى بشر بصورة مباشرة وغير مباشره، والله خصم محمد وال محمد. هذا اللي اقدر عليه. سلامه تسلمكم. اخوكم خادم الحسين، خادمكم جميعا، مقدم جلال ابو حسن. جزاكم الله الخير وفي امان الله اخواني.